بحب الناس الرايقة. روح. اللي بتضحك على طول. منيحة منيحة، صوتك حلو. ليك شريك، لك بتعرف شو صار بجمال وعلاء ولاده لحسني؟ يعني حسن البرزان؟ ولك لا، علاء وجمال ولك ولاده لحسني مبارك. ابوسو. مبارك ما اجاك. لك علاء وجمال ولاده لحسني فاتوا على السجن. انه بدك ايانا نروح نزورهم؟ إيه إيه، اذا نقلون على رومي. ليش هني وين؟ هني بالسجن. لا هي سجن. ولك بمصر بسجن طرة. طرة؟ ليك يا صديقي، قول. بدي اسألك سؤال بس بحياة ولادك تخليه بيناتنا. ولك قول قول ما تستحي. ليش حطوهم بسجن طرة؟ لأنه ما ناقشت معهم. أبوسو. أما العلم المتضايق أنا لا ماليش في دول.